إلي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ افتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد وأولو قوة وأولو بأس شديد ولا أوتيك به والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك تفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني فمالا فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم قوم تفرحون. بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم بها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها ولا قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن قبل أن آتيك بها قبل أن تقوم من مقامك إني عليه لقوي أمين.